في يومها. سأكتب اليوم شعرا أو نثرا لكل امرأة عرفتها أو عرفتني، ولكل امرأة ستعرفني. أقول كل عام وأنتن شعلة للحرية، كل عام وأنتن للعلم نوره، وأنتن للفكر ضوءه، كل عام وأنتن إشراقة المستقبل، كل عام وأنتن سر الإبداع. أنتن للثورة كفاح وللوطن عودة، أنتن أجمل قضية. كثيرا ما أتساءل عن الوفاء، ترى هل منك معناه استعار؟ أنتن أحلام الطفولة، وأنتن الونيس في طريقنا الطويل. أنتن للحياة الروح وللقلب النبض، أنتن للحب عبيره وللحرف بريقه، وأنتن للشمس الإشراق. أنتن الحياة وسر الحياة أنتن، أنتن الحياة والعيش بدونكن مستحيل مستحيل مستحيل. زقفوا.